ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ به سبحانه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي الأمين العظيم محمد عليه أفضل الصلاة وأتم وأزكى التسليم. ثم إن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. إن أردت أن تلقى ربك فيكفر عنك سيئاتك ويغفر ذنبك، تلقاه لا تشرك به شيئا. ومن رحمة ربي سبحانه أنه جعل التوحيد فكاكا لكل موحد عن النار. وإلا إن شئت فاقرأ حديث البطاقة الذي حدث به النبي صلى الله عليه وسلم أن رجل ممن وجبت له النار بقي له عند ربه بطاقة فيها لا إله إلا الله، لا يعدل في وزنها أي عمل آخر، فإذا ما وزنت بسيئاته أطاحت بها من كرم الله ومن فضله ومن رحمته. وأعمال الإنسان حسنات وسيئات، والسيئات فيها صغائر وكبائر. الصغائر يكفرها ربنا لمن شاء، ولها من المكفرات ما ذكرنا في حديث الكفارات والدرجات، غير أن الكبائر لابد لها من توبة خاصة، لابد للكبائر من توبة خاصة. وما الكبائر؟ الكبائر هي الذنوب الكبيرة التي كما ذكرنا تحتاج إلى توبة خاصة. ضمن ربي سبحانه وتعالى الجنة لمن تركها واجتنبها وأعطى ظهره لها، لقول ربنا سبحانه وتعالى إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. إن اجتنبت الكبائر وأعطيتها ظهرك. وقال صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات أي المهلكات. إن اجتمعنا السبع في امرئ أهلكنا. طيب إن قام بواحدة، إن كثرت عليه وتكرر فعلها أوبقت عمله، نسأل الله السلامة والعافية. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. قال صلى الله عليه وسلم في السبع الموبقات الشرك بالله، أن يشرك الرجل بربه سبحانه وتعالى، نسأل الله العافية من سخطه. وقد قال ربي إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه تحريم أبدي. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. ثم قال السحر من السبع الموبقات. اسمع يا من ترتدي السحرة وتذهب إليهم، ربما الرجل إن أراد أن يحك جلده ذهب إلى ساحر. إن رأى أن فلان أكثر منه مالا وأكثر منه عطية وأكثر منه رزقا ربما قصده ليؤذيه، أو قصد الساحر ليؤذي هذا البريء، نسأل الله العافية. هو في الأصل متسخط على قضاء الله وقدره حاسدا لعباده، فيقصد السحرة فيوبق ربنا عمله.
فقال من السبع الموبقات لما سألوا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا وما هن يا رسول الله؟ قال الشرك بالله والسحر. وقد ذم ربنا اليهود فقال فيهم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا ألا لعنة الله على اليهود. فالسحر أيضا من السبع الموبقات. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، كذا القتل من السبع الموبقات. وقال عليه الصلاة والسلام وأكل الربا، نسأل الله العافية. آكل الربا قال ابن عباس يقال له ائتي بدرعك وسيفك فإن خصمك الله، ائتي بدرعك وسيفك فإن خصمك الله. ده أكل الربا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا إيه؟ فأذنوا. وقال فآذنوا بحرب من الله ورسوله. من يحتمل ذلك؟ آكل الربا أو أكل الربا من السبع الموبقات من المهلكات. وقال وأكل مال اليتيم، وهذا بيت القصيد، وأكل مال اليتيم من السبع الموبقات أيضا. وقال عليه الصلاة والسلام والتولي يوم الزحف، أن تعطي المؤمنين دبرك متوليا يوم الزحف. جبنا نكاية في حزب الله وفي جنده أيا كان، فالتولي يوم الزحف من الكبائر أو من السبع الموبقات. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات من السبع الموبقات. أكل مال اليتيم. قال ربي في سورة النساء إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. قبل أن نتطرق للتحذير من اليتيم، اليتيم في العربية هو الذي فقد أباه من بني البشر دون الاحتلام، يعني ولد صغير فقد أبوه، إن احتلم فلا يتم، بعد أن يحتلم هذا الغلام فلا يتم عليه، لا يسمى يتيم. واليتيم في الحيوانات من فقد أمه، ده اليتيم في الحيوانات. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صححه الألباني قال لا يتم بعد احتلام ولا يتم على جارية إذا هي حاضت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. يبقى اليتم ده ما مربوط بالإيه؟ بالاحتلام، بالأب. طب من فقد أمه مسكين اسمه مسكين. طب من فقد الأب والأم، من فقد الأب والأم يسمى لطيم، أي لطمته الدنيا فهو مبتلى. اعلم أن يتمك من عدمه لن يكون سببا في هدايتك أو في ضلالك. فإن أعظم يتيم عليه الصلاة والسلام، اللهم صل على محمد، وإن من أوائل التنزيل، من أول ما امتن ربنا على نبيه صلى الله عليه وسلم لما استلبث عليه الوحي ربما 15 يوما، إن كان تحت فراش النبي صلى الله عليه وسلم حيوان ميت أو مات عنده حيوان ولم يدري به، حتى خرجت رائحته، أو قيل أن نبي الله صلى الله عليه وسلم أدميت إصبعه فقال ما أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. فاستبطئ على رسول الله الوحي 15 يوما. فقالت أم جميل زوج أبو لهب لأبي بكر سمعنا أن صاحبك قد قالاه شيطانه وقالاه ربه وتركه وحيدا كما كان قبلا، فأنزل ربنا مقسما والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، ما تركك وما يتركك ربك منذ أن أحبك. اللهم صل على محمد.
ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم، وهذه كعادة ربنا على أوليائه وأصفيائه يذكرهم بالنعمة. وإلا فاقرأ من طه إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم، إلى آخر المنة التي امتن بها ربنا على عبده موسى بن عمران. فامتن ربنا على حبيبه صلى الله عليه وسلم فقال ألم يجدك يتيما فآوى، من الذي أواك؟ ربك. مات عنه أبوه وهو حمل في بطن أمه، اللهم صل على رسول الله، وماتت أمه وابن 6 سنين أمام عينيه ودفنت، اللهم صل على رسول الله. فذاق اليتم وهو صغير، فاحتضنه جده، ومن بعد الجد العم، فصار سيد الأولين والآخرين إذ أواه ربه، فالله هو الذي أواه. فكان كلما سقطت عين رجل على رسول الله أحبه، اللهم صل على محمد. فاليتم هو أن تفقد أباك دون الاحتلام، فإذا احتلمت فلا يتم عليك، أنت رجل، فلست يتيم عند هذا الموضع. إيه بقى اليتيم؟ وما مكانة اليتيم في الإسلام؟ إيه مكانة اليتيم هذا في الإسلام؟ أول وأعظم هذه المناقب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيد ولد آدم كان يتيما، اللهم صل على رسول الله، فأواه ربه كما ذكرنا. اليتيم هذا وصى به عليه الصلاة والسلام: أنا وكفل اليتيم كهاتين في الجنة. اليتيم له مناقب وله مكانة عظمى في الإسلام عندنا، بل وصى ربنا سبحانه وتعالى الأمم من قبلنا باليتيم: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين. ربنا وصى بني إسرائيل بالأيتام. اليتيم له حقه عندنا في الإسلام. عندنا في الإسلام له حق في أغلب أنواع الأموال، في أغلب أنواع الأموال، في الصدقات والزكوات. قال ربي: وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. فهذا الصنف من الأصناف أيضا الذي حض ربنا سبحانه وتعالى المتصدق أو المزكي على إخراج أمواله له، اليتيم. وجعلها ربي أيضا عند الميراث، عند تقسيم الميراث: وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وكذا عند الغنائم، عند توزيع الغنائم في الحروب: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى. فاليتامى أيضا سهم يخرج فيه أو توزع فيه الغنائم، يبقى هو له في كل الأموال نصيب وحق. ليه؟ لأن اليتيم في صغره يذوق كسرة وحسرة في قلبه ربما لا يشعر بها أحد ولا يستطيع أن يصفها أحد إلا من ذاقها نفسه. ولا أدل على ذلك من مرور المواسم كرمضان والأعياد دون الأب. يحكي شيخ فاضل جزاه الله خيرا يقول: كنت خطيب للعيد، فخطبت عيد الفطر خطبت في عيد الفطر، فرأيت رجلا يدخل بأولاده، فجلس يرتدي ما شاء الله من أفخر الثياب، وأولاده كذلك متعطرين مهندمين، شعورهم ما شاء الله يعني نظيفة وأشكالهم حسنة. قال: فصعدت المنبر في خطبة عيد الأضحى فإذا هم شعثا غبرا يرتدون ما رث من الثياب ويتجنبون وجوه الناس ويجلسون في آخر المسجد. فعلمت من حالهم أنهم تيتموا في الفترة دي ما بين العيدين، تيتموا فتبدل حالهم. قلت: سبحان الذي قلب الأحوال. فقام إليهم أهل المسجد جميعا فواسوهم وأعطوهم وأغدقوا عليهم من فضل الله وما تركوهم إلا يضحكون. وهذه عطية وميزة يعطيها ربنا لمن شاء، لأن اليتيم
جبر خاطره من أعظم ما يجبر الله سبحانه وتعالى به خاطرك. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى لما امتن على نبيه صلى الله عليه وسلم قال: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم إذ أنك كنت يتيما فأما اليتيم فلا تقهر. انظر كيف عاملك ربك، فلا يستأهل الناس منك إلا أن تقابل الإحسان بالإحسان، ولن تستطيع أن تحسن إلى ربك فالله غني عني وعنك وعن الناس أجمعين، ولكن إحسانك إلى ربك هو في الواقع إحسانك لنفسك إذ أحسنت على اليتامى، إذ أحسنت إلى اليتامى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. اللهم إني أحرج أي أضع الحرج والإثم الشديد الثقيل على أكتاف من يأتي على حق اليتيم ومن يأتي على حق المرأة، إذ أن لا ظاهر له ولا نصير له إلا أنت، فتعلقوا برقبتك، فأنت المخول بحفظ حقهم، فما بالك إن أضعت أنت؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أمر شديد والأمر كبير، لا تستطيع أن تهمل في أموال اليتامى، هذا ليس من حقك، وتسأل أمام الله سبحانه وتعالى على مثل ذلك. الناس الأوصياء اللي بتكون أوصياء على أموال اليتامى وتخلط هذا بهذا، سنتكلم في هذا أيضا. وأمرنا ربنا بالإحسان وحض عليه ربنا سبحانه وتعالى، وحض عليه نبينا صلى الله عليه وسلم، قال: أنا وكفل اليتيم كهاتين في الجنة، وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. اللهم صل على رسول الله. وفي الحديث أيضا الذي صححه الألباني قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أول من يفتح باب الجنة. اللهم صل على محمد. أنا أول من يفتح باب الجنة، فإذا امرأة تبادرني تريد أن تسبقني أو ربما تتبعني، أو أراها بجواري فلا أعرف من هي، فأسألها: ما لك، من أنت؟ فتقول: أنا امرأة قعدت على أيتام لي. يعني المرأة التي ربما تكون مات عنها زوجها وهي في سن صغيرة، وهي أحرص ما تكون أن تعف نفسها، وعلى الرغم من هذا صبرت على أولادها خشية أن يضيعوا، وخشية يعني أن تنشغل بزوجها الجديد عن أبنائها، فقعدت عليهم لتربيتهم، فأطعمتهم وربتهم حتى صاروا رجالا. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: فإذا امرأة تبادرني. شوف سيدنا رسول الله يتكلم على إيه؟ وقت إعطاء الجائزة لمين؟ لسيدنا عليه الصلاة والسلام، أول من يفتح باب الجنة، وعلى الرغم من ذلك امرأة تبادره تريد أن تكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة، تدخل معه في الجنة، فيسألها: من هي؟ فتقول: أنا امرأة قعدت على أيتام لي. أجر عظيم وفضل كبير من الله سبحانه وتعالى. وإن مواساة رسول الله صلى الله عليه وسلم للأيتام أعظم ما يكون. رسولنا صلى الله عليه وسلم كان، يمكن ابن عباس رضي الله عنه أو سيدنا أبو هريرة قال: لا أرى أن أحب الناس إلى قلب رسول الله يسبقه في هذه المنقبة إلا جعفر ابن أبي طالب. لا أحد يسبق جعفر. طبعا هذا خلافا لما هو مرجح، أن أحب الناس إلى قلب رسول الله وسيدنا الصديق أبو بكر رضي الله عنهم أجمعين. ولكن ليه سيدنا جعفر؟ سيدنا جعفر رؤية لرسول الله فرحا شديدا، لأن سيدنا جعفر هاجر الهجرتين، هجرة الحبشة، وهو اللي وقف كلم النجاشي. سيدنا جعفر لما جاء سيدنا عمرو بن العاص وكان يومئذ على الكفر، أرسلته قريش ليأتي بالمسلمين الذين احتموا ببلاده في الحبشة، فجاي بقى يفاوض وجايب معاه هدايا وداخل على النجاشي: أيها الملك، أردنا منك أن ترد علينا سفهاءنا الذين كفروا بآلهتنا وعابوها. فلما لم يجد من ذلك بد، أراد بحيلته، وكان عمرو بن العاص من أذكى العرب، أراد بحيلته أن يطعن فيهم. قال: إنك رجل على دين النصرانية، ألا تدري ما يقولون في عيسى بن مريم؟ إنهم يقللون من شأن عيسى، إنهم يتكلمون فيه ما ليس منه. أراد أن يمكر بهم.
فما كان من النجاشي إلا أن أحضر هؤلاء المسلمين وأحضر عمرو بن العاص، فقال: ما تقول يا عمرو؟ قال: أقول كذا وكذا وكذا، وأنهم ينقصون من شأن عيسى وتنقصونه وكذا. فقال: أفيكم من يتكلم؟ قال: نعم أنا. مين؟ سيدنا جعفر. فقال: ما تقولون في شأن عيسى؟ فقرأ من صدر سورة مريم: كافها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا، واستمر في الآيات حتى أتى إلى الموضع الذي ذكر فيه ربنا عيسى بن مريم: ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. فما كان من النجاشي إلا أنه بكى بكاء شديدا، وعجب منه قساوسته من حوله، فبكى بكاء شديدا، وأبى على عمرو بن العاص أن يسلمهم المؤمنين. سيدنا جعفر لما رجع للمدينة رجع يوم فتح خيبر، فلما رآه صلى الله عليه وسلم هش له وبش، وقام عليه الصلاة والسلام فقبله بين عينيه وقال: لا أدري بأيهما أصر، أبفتح خيبر أم بقدوم جعفر؟ أنا مش عارف أتبسط، إيه يبسطني أكتر، إيه يسعدني أكتر، أفتح خيبر وذهاب اليهود وجلائهم عن المدينة، ولا أن أرى جعفر؟ وما متع رسول الله بصحبة جعفر إلا عام، وكان يومئذ ابن 42 أو 41 عام رضي الله عنه، حتى أتى يوم مؤتة فأمره وجعله خليفة لسيدنا زيد، فإن قتل زيد فجعفر، فإن قتل جعفر فابن رواحة رضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. وكان يوم مؤتة 200,000 من الكافرين، 100,000 من الروم و100,000 من نصارى العرب، اجتمعوا 200,000. وجيش المسلمين يومئذ سرية فيها 3000. قتل زيد، ورسول الله على المنبر يخبر ويحدث عن هذا اللقاء العظيم، فيقول: الله أكبر، قتل زيد، الله أكبر، استلم الراية جعفر، الله أكبر، قطعت يمينه فاستلمها بشماله، فقطعت شماله فوضعها بين عضديه، الله أكبر، أصيب جعفر. وكذا ابن رواحة. ثم نزل صلى الله عليه وسلم إلى بيت جعفر، فلما دخل اجتمع أولاد جعفر، وكانوا يومئذ 4 حول رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمسح على رؤوسهم ودمعت عينه. وكانت زوج جعفر ستنا أسماء بنت عميس الصالحة المؤمنة التقية، أسماء بنت عميس، فلما رأت عين رسول الله قالت: يا رسول الله، أصيب جعفر؟ فقال: نعم. فبكت وذهبت إلى جدار البيت وأخذت تبكي وعلى صوتها، فقال: ما يبكيك؟ قالت: يا رسول الله، لم يكن لنا عائل إلا جعفر، يا رسول الله، إن جعفر كذا وكذا وكذا، وعدت من المناقب. فقال: العيلة تخافين عليهم؟ لأنا وليهم في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد. قال: العيلة تخافين عليهم؟ لأنا وليهم في الدنيا والآخرة. فتولاهم صلى الله عليه وسلم، وكان بهم رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد. فرأف بحال الأيتام، وكان من أشبه جعفر أو أبناء جعفر به هو عبد الله بن جعفر رضي الله عنه. ده غير طبعا سيدنا محمد بن جعفر، ده محمد بن جعفر ده من كبار التابعين ومن أعلامهم ومن أهل العلم فيه. عبد الله بن جعفر قال: دعا صلى الله عليه وسلم وأمهلهم 3، سبهم 3 أيام فترة الحداد، ثم أتاهم بعد 3 وقال لجيرانهم: أعينوا إخوانكم أو جيرانكم على مصابهم فاصنعوا لهم طعاما. فكانت سنة إنك أنت لو عندك جار عنده ميت ولا حاجة أن تصنع له الطعام، فقد شغله مصابه عن طعامه وشرابه، هو مشغول باللي فيه. ثم قدم إليهم صلى الله عليه وسلم بعد 3، فدعا بحلاق فحلق رؤوسهم عشان يغير حالة الحزن اللي موجودة، فحلق رؤوس الصبية. ثم قال: اللهم اخلف جعفر في أهله
وبارك لعبد الله في صفقة يمينه، بارك له في تجارته وحاله. عبد الله ده كان ساعتها لسه طفل صغير كده، كان من كبار تجار المسلمين، ينافس وأفخر العرب وأجود العرب على جوده، كان ينفق نفقة عظيمة رضي الله عنه. سيدنا عبد الله بن جعفر، أي فخر يصيبك إن تولاك الله ورسوله؟ اللهم صل على محمد. وأعظم من أحسن الأيتام، اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مين اللي يهين اليتيم؟ وكيف تستهين باليتيم؟ وكيف تضيع مال اليتيم؟ انتوا مسكت مال اليتيم. ضيعه ازاي؟ الاستهانة بحقه، أن تأكل ماله ظلما، مالكش فلوس عندي، أبوك ما سابش حاجة. أن تخلط مالك بماله، حط ده على ده ويلا. قال الله: وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. شفت واحدة يتيمة وعجبتني، أنا مش قادر أوفي مهرها، أو أنا خايف أظلمها في مهرها وهي منها ملهاش ظهر، ابعد عنها خالص. لو مش هتديها حقها ابعد عنها خالص. قال ربي سبحانه وتعالى: إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء غيرها كثير مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. هذا أمر مهم. اليتيم قال صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أحرج حق اليتيم أو حق الضعيفين المرأة واليتيم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وحذر ربنا وجعل ربنا صفة أهل النار، قال: كلا بل لا تكرمون ولا تحضون على طعام المسكين. وجعل ربي المرق الذين خرجوا من الدين من أوسع أبوابه، فترى أن في صفاتهم تأخير الصلاة ودفع وأكل والبخل بالأموال على المساكين، وجعل في استهلال ذلك: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع. أتدري ما دعا اليتيم؟ الدفع بعنف، الدفع بقسوة لا رحمة فيها. إذ أتاك طلب ماله فدفعته ونهرته. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. الصنف ده: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون، ما يعبدون الله إلا ابتغاء أعين الخلق، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون، نسأل الله العافية من سخطه. هذا أمر مهم أن تضع هذه الأمور نصب عينيك. الدع ذكره ربنا في سورة الطور: يوم يدعون إلى نار جهنم يدفعون دفعا، نسأل الله العافية من سخطه. أسأل الله العظيم أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. توبوا إلى ربكم واستغفروه. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وكل من والاه. حذر ربنا من أكل أموال اليتامى. هذا غلام يتيم صغير في زمان رسول الله اسمه ثابت بن رفاعة، يموت والده رفاعة هذا وهو صغير دون أن يبلغ الحلم، وكان وصيه ومن تولاه هو عمه. فأتى للنبي صلى الله عليه وسلم يسأل عن كيف أعامل هذا اليتيم، هل أخلط مالي بماله ويصير المال مالا واحدا؟ ومتى أدفع إليه ماله إن لم يكن الأمر مقبولا الأول؟ فمتى أدفع إليه ماله؟ وما الحدود التي بيني وبينه؟ أترى أن رسول الله تولى الرد عليه؟ أبدا، الذي تولى الرد عليه هو الله. قال: وابتلوا اليتامى، أي اختبروا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح، سن الزواج، فإن آنستم منهم رشدا عقلا وأنهم يضعون الأشياء في مواضعها. يعني أنا هديله شوية فلوس وشوف هتصرف فيها إزاي،
لا، ده راجل حكيم وذكي، خلاص ياخد فلوسه كلها بقى. اختبره، هل أنت مؤهل أن تحمل أمانتك؟ شيل أمانتك. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا عقلا وفطنة فادفعوا إليهم إيه؟ أموالهم ولا تأكلوها في فترة بقى ما هو لسه يتيم وصغير لغاية ما بيكبر، وانت عمال تصرف في الفلوس ليه؟ عشان لما يكبر ما يطلبكش بيها. ولا تأكلوها إسرافا وبضارا إيه؟ أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف. لا حاجة لك بماله، لو انت غني فليستعفف. طب أنا لو فقير آخذ منها بقدر حاجتي ما يقيم صلبي أنا وأولادي بس. إنما ما اقتطعش بقى من الأموال وأقول ده حقي وده حقك. ما فيش، انت مالكش حق أصلا. قال فمن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فإيه؟ أشهدوا عليهم. تشهد إن أنا اديته فلوسه؟ وكفى بالله شهيدا. ده مهم أن تضعه نصب عينيك. لما نزلت قول ربنا أو نزل قول ربنا إن الذين يأكلون أموال اليتامى إيه؟ ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. مصطلح كفالة اليتيم عند أصحاب رسول الله غير مصطلح عندي وعندك. مصطلح اليتيم عنده إنه يجيبه يعيشه في بيته. كفل اليتيم أجيبه وأعيشه معايا، يأكل ويشرب معايا ويبقى واحد من الولاد. يبلغ الحلم، طبعا أنا ما زوجتي لا تحل لنا، أفصله بقى عنه، تمام، أزوجه بقى، أسعى له في مصلحة، أسعى له في الخير، كأنه واحد من أولادي. كفالة، كفل اليتيم. فكان أصحاب رسول الله لما سمعوا الآية إن الذين يأكلون أموال اليتامى إيه؟ ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا، فصلوا طعامهم عن طعام الأيتام. سمعوا الآية دي فهموها كده، إن أنا أفصل طعامي عن طعامه وشرابي عن شراب، لا يأكل معايا ولا يشرب معايا. فكان اليتيم لا يأكل إلا لقمة لقمتين ويبقى الطعام كما هو، فإن أكل منه أكل وإلا فسد الطعام ورمي. فاشتكى الأيتام إلى رسول الله أن الناس من أصحاب رسول الله فصلوا طعامهم عن طعامهم والكلام ده إلى آخره. فأنزل الله سبحانه وتعالى ويسألونك عن اليتامى قل إيه؟ إصلاح لهم خير. يعني اعمل له اللي في صالحه، شغل له فلوس وتاجر له بيها، ثمنها له، كبرها له، خرج منها الزكاة، عرفه الخير وعرفه إن فلوسه بتزيد وحقه أول بأول حتى وإن كان لا يعقل ذلك. حتى إذا بلغ سنه يكون الموضوع على مرأى ومسمع، وإن يعني رأيت أنه لا يعقل ذلك فأشهد عليه. ربنا سبحانه وتعالى قال يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم. يعني تاكلوا وتشربوا معهم عادي. ليه؟ أنتم مختلفين عن الصنف الثاني. والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم، أي لكتب عليكم المشقة أن تفصلوا طعامكم عن طعامهم وحياتكم عن حياتهم. ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم جل جلال الله. يبقى ده من رحمة الله وفضله. يحكي أخ لنا في الله، يعني خطيب ولكن ليس من أهل مصر، عن طفل ابتلي باليتم وهو ابن 5 سنوات، فالتحق بالدراسة وكانت له في عينه كسرة، فيرى يعني أن في المدرسة اجتماع أولياء الأمور والكلام ده، فيحزن لذلك حزنا شديدا. وإذا ما سأله المعلم عن مهنة والده يقول أبي ميت، أو كان ينتظر إلى آخر الدرس أو آخر الجلسة فيكلم الأستاذ أبي ميت أرجوك لا تسألني هذا السؤال مرة أخرى. فكان يعني له كسرة في نفسه وله حزن. فرآه أستاذ فاضل فسأله عن حاله فقال إني يتيم. فقال وأنا لا أنجب، وأنا صرت من اللحظة أبوك، إذا أردت شيئا فسلني أعطيك إياه. الطالب ده اليتيم ده هو اللي بيحكي يقول فكان الأستاذ ده أطلع له في كل حاجة، لدرجة إن إحنا لما كنا نلعب كرة أقول له ده زمايلي ضيعوا عليا بلانتي، فيقول له هتاخد البلانتي غصب عنه، وينزل بيه ويشوط ويحتفل معاه ويفرح بيه. دي حاجة بسيطة خالص. لا، ده البسيط ده
انت ممكن يجعل الله فكاكك من النار به. ده ممكن، ده اللي يعدي رقبتك، ده اللي يعدي رقبتك، انت ما تعرفش. النبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا ابو هريره يقول: جاء رجل الى النبي فشكى قسوه قلبه، قلبه ما بيلينش. الدمعه دي، الدمعه اللي من خشيه الله دي والرفق دي رحمه من مولاك. لما يكون عينك جافه وقلبك قاسي، دي مصيبه، دي مصيبه. كان اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبعون المواضع التي يبكون فيها، فان لم يكونوا يبكون يتباكون، ولا يحبون قسوه القلب. ده من ابعد العباد عن رسول الله يوم القيامه، الرجل قسي القلب ده. فجاء رجل الى رسول الله يشتكي قسوه قلبه، فقال عليه الصلاه والسلام: ان اردت تليين قلبك فاطعم المسكين وامسح راس اليتيم. وامسح راس اليتيم. هو ما عملوش حاجه، هو نزل ايه؟ جبر بخطر. يقول هذا الطالب، وكان الطلبه في الزمن ده من وقت طويل يعني يجمعون اموال لتزيين الفصل في مواسم رمضان والكلام ده، بنجيب بقى الحاجه ونعلق وبتاع. فكان مقدار ما يجمع من الفصل بقيمه ريال، ولكن الريال ساعتها كان فلوس يعني. قال: فكل طالب احضر الريال الا انا، وابي ترك لي اموالا غير اني نسيت ان احضرها. قال: فكنت وانا في طابور الصباح افكر كيف اتقي نظراتهم. هم بس هيقعدوا يبصوا لي بقى طول القعده وطول الجلسه، وشوف ده هو السبب اللي اخرنا وهو اللي عمل فينا، هو اللي سبب. وانا افكر، وكان عين هذا الاستاذ او هذا الرجل الذي ادعوه ابي كانت عينه الي اسبق، فما كان منه الا بمجرد ان صعدنا الى فصولنا وقف وقال: اسمعوني تحيه كبيره لهذا الطالب، هذا الطالب اول من اعطاني ريال في الطابور الصباح. فصفق الطلاب له، قال: جزاه الله عني خيرا، كفلني الى الجامعه، لم اكن احتاج الى نفقته، فان ابي ترك لي اموالا، غير اني كنت احتاج الى كلمه طيبه، الى حنان ورعايه، فجزاه الله عني خيرا. هو الان من سكان القبور، حججت عنه مرتين، واني اذبح له في كل عيد مع اضحيتي، إذ أني لا أعرف أبي، فمات عني أبي وأنا ابن 5 سنين، ولا أعرف من أن أبي إلا هذا الرجل، وأدعو له بالليل والنهار، وعلمت أولادي أن يستغفروا ويدعوا لجدهم هذا. أنت لا تدري بما ترحم، أنت لا تدري بما ترحم. وقد قال ربي: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. اللهم اغفر ذنوبنا، استر عيوبنا، تولى أمرنا، نسألك يا مولانا في عليائك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار، اللهم احشرنا في زمرة حبيبك المختار محمد صلى الله عليه وسلم. اسقنا من كوثره شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم عليك باليهود الملاعين، اللهم لا ترفع لليهود راية، اللهم لا ترفع لليهود راية، واجعلهم لمن خلفهم آية، واجعل الدائرة عليهم بقوتك يا قوي يا متين. إن الله قد أمركم بأمر ابتدأ به نفسه، ثم ثنى بملائكته المسبحة بقدسه، ثم أيه بكم أيها المؤمنون فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قوموا إلى صلاتكم، غفر الله لي ولكم.